بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أنا بلال أحمد، والنهاردة في اليوم ال11 لينا من خطة ل 52 يوم ألماني. النهاردة هنتكلم عن أفراد العيلة في اللغة الألمانية. في حاجة بس عايز أقولها لك قبل ما أدخل في أفراد العيلة، اللي هو ضمير الملكية. ضمير الملكية. طيب دلوقتي أنا في عندي ضمير ملكية اسمه ماين. تمام كده، في عندي ضمير ملكي اسمه ماين. ماين ده معناها ملكي. خلاص كده، ماين ده معناه ملكي او الحاجه دي بتاعتي. خلاص كده. طيب ماين دايما الكلمه اللي بتيجي بعده، خلاص، لو الاداه بتاعتها ديا او داس فهقول ماين عادي. خلاص كده، يبقى ماين دايما بيجي قبل الكلمه اللي الاداه بتاعتها ديا او داس. طيب لو الكلمه اللي عندي الاداه بتاعتها دي، لو الكلمه اللي عندي الاداه بتاعتها دي فهنقول ايه؟ مايني. خلاص كده، يبقى مايني بتيجي مع الكلمات اللي الاداه بتاعتها دي. يعني مثلا انا عايز اقول لك عربيتي. كلمه عربيه معناها داس اوتو. تمام كده، فهنا هقول ماين اوتو. طيب عايز اقول مامتي فمامتي اللي هي دي موتا. خلاص كده، فهنا هقول ايه؟ مايني موتا. طيب تعالوا بقى ناخد افراد العيله في الالماني. طبعا كلمه عيلتي معناها مايني فاميليا. خلاص كده. طيب ليه قلنا هنا مايني فاميليا؟ ليه قلنا مايني؟ عشان فاميليا ايه الاداه بتاعتها دي. تمام كده. طيب جدي ماين جروس فاتا. ليه قلنا ماين هنا؟ عشان جروس فاتا الاداه بتاعته دي. طيب جدتي ماين جروس موتا جدتي. ليه قلنا مايني؟ لان جروس موتا الارتكل بتاعتها دي. طيب هنا ماين فاتا، هنا مايني موتا، هنا ماين أونكل، هنا مايني تانتا. طيب هنا ماين برودا. طبعا هنا قلنا ماين عشان برودا الارتكل بتاعتها دي. هنا هنا ماين شفيستا، ماين كوزين ومايني كوزينة. تمام كده، دي كده ايه افراد العيله. طيب تعالى ناخد بقى الموضوع بشكل اوسع شويه. دول بقى ايه كل افراد العيله بتاعتك، وازاي ان انت ايه توصف الناس دي، ازاي انك توصفهم. طيب اول واحد ديا فاتا، دي موتا، دي التن، ديا زون، دي زونا، دي تختا، دي توشتا. طب هنا ديا برودا، دي شفستا، دي Geschwister. Der Großvater أو دي أوبا، Opa. هنا دي Großmutter أو دي أوما. طب هنا دي Großeltern، دي Enkelin، der Enkel، وهنا der Mann ودي فراو. تمام كده. طيب لو جينا لاحظنا حاجه صغيره، من غير ما تدخل على أرب ديكت وتعرف الارتكل، هتلاقي ان اي شخص مذكر الاداه بتاعته دي. اي شخص مذكر الاداه بتاعته ايه؟ بتاعته دي. خلاص، زي دي فاتا، دي بغودا، دي زون. واي حد مؤنث او جمع، يعني الاباء مثلا، خلاص، يبقى ايه؟ دي التن. طب عندك هنا الاخت دي شفستا. فانت اي حاجه جمع او مؤنث، خلاص كده، في الافراد بتاخد ايه؟ دي. طيب دلوقتي بقى انا عايز ايه؟ انا عايز اوصف. خلاص كده، انا عايز اوصف. فانت اي حاجه مفرد حط بعدها است، اي حاجه جمع حط بعدها زيند، وبعد كده اسم ايه؟ اسم او صفه. بس طبعا انت هنا هتحط ماين او مايني. طيب انا هنا بقول لك ايه؟ لما تيجي توصف هتقول ماين او مايني او داين او دايني. طب ايه الفرق بين دي وبين دي؟ تعالى ايه اقولها لك كده ايه بسرعه. انا في عندي ضميرين ملكيه، في عندي ماين، خلاص كده، وعندي داين.
خلاص كده. ماين معناها ملكي. خلاص، ماين معناها ملكي. تمام كده. طب داين معناها ملكك، ملكك. خلاص كده. طيب تمام. انا دلوقتي قلت لك ايه من شويه؟ قلت لك ان ماين او داين خلاص بيجي بعدهم الكلمات اللي الاداه بتاعتها ديا او داس. يعني انا دلوقتي ماين خلاص او داين، ده على طول اللي بيجي بعدها الكلمه اللي الاداه بتاعتها ديا او داس. طب عندي مايني وعندك دايني، دايما بيجي بعدهم الكلمة اللي الأداة بتاعتها دي. تمام كده. يبقى أنت عايز تقول الحاجة دي بتاعتي يبقى مايني، ماين قصدي ماين أو إيه أو مايني. طيب الحاجة دي بتاعتك يبقى داين أو إيه أو دايني. طيب نيجي بعد كده، أنت عايز تقول ماين فاتا. ماين فاتا است إيه؟ أحمد مثلا. تعالى إيه ناخد، تعالى ناخد مثال. انا دلوقتي عايز اقول لك بابايا اسمه احمد، فهقول لك ايه؟ هقول لك ماين فاتا است احمد. خلاص كده. هنا ليه قلت ماين؟ ليه قلت ماين؟ عشان فاتا الاداه بتاعته مين؟ ديا. طيب انا عايز اقول لك مامتي اسمها علا، يبقى هقول لك ايه؟ مايني موتا است علا. خلاص. يبقى ليه هنا قلت مايني؟ ليه قلت مايني؟ عشان موتا الارتكل بتاعتها دي. نفس الكلام هنا، انا لو عايز اقول لك باباك اسمه احمد فهقول لك ايه؟ داين فاتا است احمد. طيب لو عايز اقول لك مامتك اسمها علا يبقى هقول لك دايني موتا است ايه؟ است علا. طبعا ولو جمع نفس الكلام، يعني انت ممكن تقول ماين برودا زند، يعني انا اخواتي اساميهم علي واحمد. هناخدها دلوقتي كمان شويه. طيب السؤال المهم عندي هنا، السؤال المهم عندي اللي هو اوصف لي عيلتك بالتفصيل، اوصف لي العيلة بتاعتك. هقول لك beschreiben Sie bitte Ihre oder deine Familie. اوصف لي عيلتك او اوصف عيلة حضرتك. بص انت هنا كل الوصف بتاعك هيعتمد على ايه؟ الجملة الاسمية فقط لا غير. يعني حاول ما تستخدمش غير ايه؟ غير الجملة الاسمية. تمام كده. وكل واحد من العيلة دي هتقول اسمه وشغله وعمره وهو ايه وهو ساكن فين. طيب انا دلوقتي عايز اقول لك ايه؟ عايز اقول لك والله انا جدي اسمه احمد، يبقى هقول لك ايه؟ هقول لك ماين großvater او اوبا، اي واحده فيهم عادي، است احمد، اللي هو انا جدي اسمه احمد. ايه است ارتست، هو بيعمل ايه؟ هو طبيب. 75 Jahre alt und er wohnt in Kairo. خلاص، هو عنده 75 سنة وهو عايش فين أو مقيم في القاهرة. طيب جدتي meine Großmutter، او ممكن تقول مايني اوما است مروه، ان انا مامتي اسمها مروه. زي است ارتستن، هي طبيبه. 70 Jahre alt und sie wohnt in Kairo، وهي عايشه فين؟ في القاهره. طيب هنروح لمين؟ لباباك. mein Vater ist علي، انا بابايا اسمه علي. er ist Lehrer، هو معلم. 60 Jahre alt، عنده 60 سنه. und er wohnt in Kairo، وعايش في القاهره. طيب meine Mutter ist سارة، أنا مامتي اسمها سارة. Sie ist Lehrerin 50 Jahre alt und sie wohnt in Kairo، وعايشة في القاهرة. mein Bruder ist أنس، أخويا اسمه أنس. er ist Student، هو طالب. 20 Jahre alt، عنده 20 سنة. und er wohnt in Kairo، وعايش في القاهرة. طيب أنت عندك 3 إخوات، هتقول ich habe 3 Brüder. sie sind أنس، علي، سامي. طيب أنس هتتكلم عنه، علي هتتكلم عنه، وسامي هتتكلم عنه. نفس الكلام اللي فوق. طيب إخواتك meine Schwester ist نادية، أنا أختي اسمها نادية. sie ist Studentin، هي طالبة. 18 Jahre alt und sie wohnt in Kairo، وعايشة في القاهرة. طيب أنت عندك 3 إخوات، يبقى ich habe 3 Schwestern. sie sind هما علا، هند، زينب، وامسك كل واحدة واتكلم إيه عليها. طيب أنت عايز تتكلم على ابنك، يبقى هتقول mein Sohn ist، أنا ابني اسمه أحمد. وممكن لو أنت ما عندكش أبناء هتقول ich habe keinen Sohn. طب هنا تختار الابنة أو بنتك،
لو ما عندكش ich habe keine Tochter. طيب انت هنا مثلا اتكلم عن زوجتك، يبقى هنا meine Frau ist سارة، انا زوجتي اسمها سارة. Sie ist Lehrerin, 25 Jahre alt und sie wohnt in Kairo. طيب هتتكلمي عن جوزك، يبقى mein Mann ist Ahmed, er ist Lehrer، خلاص، 40 Jahre alt und er wohnt in Kairo. خلاص كده، يبقى كل واحد هتقول اسمه وشغله وعمره وهو ساكن فين. وزي ما قلت لك ان انت عيلتك كلها ممكن توصفها باستخدام الجملة الاسمية، وممكن تقول ايه است وزي است وخلاص. هنا طبعا عايزك توصف لي ايه عيلتك بالتفصيل، وطبعا الجزئيه دي طبعا احنا هنشتغلها ان شاء الله تعالى مع بعض في المحاضره. اتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو ده. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.